لحمي تشوك كي كنت نشوف هذاك الاب كيفاش كان يضرب في وليدو. هذه حاله وحده من بين الاف تاع دراري لم يتعرضوا للضرب كل يوم، que ce soit من الاب، que ce soit من الام. كاين بزاف مرضى نفسيين اللي مازال دايرين في بالهم بلي هذاك الضرب راح يربي وليدو. Par contre هو ماشي الهدف تاعو يربي وليدو، الهدف تاعو يخرج كاع واش كاين في قلبه في وليدو. الولد هذاك وشنو هو الذنب تاعو؟ حيت ربى مثلا طفل في عمره 4 سنين، 5 سنين، 6، même يكون شوية كبير، est-ce que الضرب هذاك راح يبدلو؟ Est-ce que الضرب هذاك راح ينفعو؟ Est-ce que non، au contraire راح يخلق لنا انسان مضطرب عقليا، مضطرب نفسيا، راح يسوفري حياته كامل. لو كان نرجعوا بك شوية للور، en 2025 est-ce que الناس هي تعرف تخير شريك الحياه؟ Non، هم يعتمدوا على المظاهر. مرحلة الخطوبة ما راهيش مرحلة تفاخر، مرحلة لعب، مرحلة تاع انا نشوف est-ce que نقدر نكمل حياتي مع هذا الانسان ولا لا لا، est-ce que نقدروا نيفوليو، est-ce que عندنا توافق فكري ما بيناتنا، est-ce que هذا الاب ولا هذا الام صالح باش يكون اب وام، باش يربي اجيال، est-ce que تقدروا تطلعوا كيف كيف، est-ce que حيعاونك باش تطلع، est-ce que حتعاونك باش تطلع، est-ce que حيعاونك باش تطلعي، est-ce que ما راهوش راح يكون frein، est-ce que ما يكون كابح اللي ما يخليك تيفوليو في حياتك. Est-ce que راكم فاهمين l'idée تاعي؟ النهار كي تشوفي un petit geste يديروا هذاك الشريك مع الام تاعو، مع الاخت تاعو، مع صاحبه برا، يا سيدي ما تقوليش باللي non كان زعفان برك. لازم تعرفي باللي هذه طبيعه.